لو الحكاية فيها إن فيتو. الإسعاف جت بقى. الإسعاف هتشيل إيه؟ هتشيل 3 4 5 هنكومون فوقيها. العدد في بدايته كان العدد في بدايته انا ما تسالنيش بعدد العدد، انا ما اعرفش اوصفه. عدد كبير جدا. عدد كبير، اصابات وميتين اطفال ورجال، اطفال صغيره وناس كبيره. والله ناس كبيره وناس كبيره في السن وشباب. واحده ست طالعه مخبوطه كده دماغها عامله كده، بتسال عيالي فين؟ بتسال عيالي فين؟ راجل فوقه دم مكسور خالص ومروح بيسال بيعمل كده. انا بقيت اسقي ميه وبقيت اشيل. انا تعبت ما بقتش قادر اشيل. كلمني، اتعاملت ازاي مع بدايه الازمه؟ اتعاملت معاها ازاي؟ اتعاملت معاها ان انا رحت بقينا البيت، شوف بقينا اخش في العربيه اي حاله الاقيها فيها الروح بطلعها، حتى لو ما فيهاش الروح. انا شايل طفل صغير ما يتعداش عمره 12 13 سنه، شايله مش عارف اشيله منين من كتر ما هو معجون في بعضه كده، شايله من هدومه والله كده، شايله من هدومه. الناس الوضع يا جماعه. الاسعاف جت امتى بعد الوضع فوق انه توصف. الاسعاف احنا طلعنا من صلاه الجمعه قبل ما شفنا الوضع واتصلنا يعني نص ساعه الا ربع، يعني يعتبر بحق الله مسافه السكه. جت واحده اللي جت في الاول، واحده بقينا نحط فيها ونرمي في عربيات البلد ونودي فيه يطلعوا يجروا وراها معاها، لحد ما لقينا بعد كده الدنيا اتملت اسعاف والدنيا اتملت حكومه والدنيا اتملت. بس كنا شلنا الجثث، لسه لغايه دلوقتي في جثث تحت العربيات اللي وقعت. يعني انت عندك شك بنسبه كام في الميه ان العربيه المقلوبه اللي هي لسه بتعمل معاها؟ احنا شايفين ايادي ناس، في ايد ناس وفي رجول ناس، يا مقطوعه وواقعه فيها، يا الناس دي تحت، يا الناس دي لسه تحت ما طلعتش. لسه هم نفسهم لسه مطلعين جثه من شويه، يعني من حوالي نص ساعه لسه جثه طالعه. يعني اذا في ناس موجوده، انما احنا كاهل بلد لما جم بعدونا عن المكان عشان هم يشوفوا شغلهم. انما احنا اللي ربنا قدرنا عليه كله عملناه لوجه الله، ما بنتهمش حد لان احنا ما نعرفش حد. احنا لقينا مصيبه تعاملنا معاها على وضعها، لقينا مصيبه تعاملنا على وضعها. التقصير من مين؟ الارواح دي في رقبه مين؟ كل واحد مسؤول ويسال نفسه. احنا ما بنتهمش حد لان احنا لحقنا الكرب، لحقنا المصيبه، وبعد كده جم بعدونا وبيتعاملوا بأنفسهم. شايف التعامل مع الازمه دلوقتي من قبل المسؤولين شايفه ازاي؟ لغايه الان انا شايف، يعني مش عايز اقول شايفين شغلهم قوي ولا اقول مقصرين، بس الوضع نفسه مخيف. الوضع عشان يرفع عربيات زي دي مقلوبه لازم يبقى فيه ناش وفيه هو الوضع صعب كمان عليه. حتى الوضع صعب عليه هو. نرجع للعربيه المقلوبه دي، شاكك ان فيها العربيه دي انا مطلع لوحدي منها فوق ال 25 30 جثه غير المصابين. العربيه المقلوبه دي بس لسه فيها متوفين؟ في اشلاء موجوده. اشلاء، انما الناس دي يا تحت يا من الناس دي، من الناس اللي احنا شلناها اللي رجله مقطوعه واللي ايده معموله، ممكن يكون من الناس دي. انما احنا ما نقدرش نحكم في تحت ولا لا، بس غالبا في، لان هم لسه مطلعين ناس، هم لسه مطلعين ناس. هم بصراحه يعني اللي قادرين عليه يعملوه، انما الموضوع يا جماعه اكبر، الموضوع اكبر منهم هم، من المشكله. احنا اهل بلد طلعنا كلنا وعملوا والله. اتعاملتوا مع بدايه الازمه مع بدايه الازمه بقينا اللي ميت تكلفتوه في البلاد ونركنوه، بقينا المصاب هو اللي نحطه في عربيات ويجروا بيه يلحقوه، يطلعوا يجروا على عربيه الاسعاف اللي طالعه عشان خاطر الناس خايفه من الشرطه ولا سايبه الجمهور امتى على كده يا شيخ؟ فيتو.